السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة le lien اللي حطوا المؤطرين في ال groupe عندنا، الإخوة اللي كيستفسروا فيما يخص هاد le lien، فكما شرحت في ال audio الأخير بأن هاد le lien حيكون خدام لينا ولا نافع لينا إلا جاب الله توصلنا بالدبلومات ديالنا قبل نهار 28 من هاد الشهر هذا، يعني 28 من شهر 5 خاصنا نكونوا déjà مسجلين، déjà عندنا les diplômes ديالنا. فالمؤطرين المشكورين يعني قاموا بنشر هاد الروابط أكثر من مرة، فوقع واحد اللبس عند الإخوة وكيستفسروا واش نتسجلوا ولا ما نتسجلوش ولا خاصنا نديرو. فملي كتفتحوا هاد le lien هذا كتفتح لكم هاد la page هذا واحد الاستمارة اللي خاصها تعمر وفيها جوج امور خاصنا نديروها. من بعد ما كنكليكيو على هاد le lien هذا كتحل هاد la page هادي قدامنا، هادي ديال الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. كتمشي لهاد le lien هذا، كما لاحظتوا باننا قبل نهار 28 خاصنا نكونوا déjà مسجلين. حنا دوزنا formation ديالنا، لكن دابا الى حد الان مازال ما توصلنا ب les diplômes، les diplômes مازال ما عندنا. ملي كنكليكيو على هاد le lien هذا كتفتح هاد la page هادي فيها واحد الاحصاء ديال المدربين. هاد الاحصاء اول شيء خصك تعمر هاد الاستمارة، هاد ال formulaire هذا هو الاول. والنقطة الثانية اللي هي مهمة، اللي هي كتاكد الكلام اللي قلت، صراحة انا هادشي باش مقتنع، هذه هي القناعة ديالي. كيطلبوا تصويره، ممكن تستغلوا التصويره اللي درناها في الفترة ديال la formation، البطاقة الوطنية واخر ديبلوم عندك. حنا مازال ما عندنا الدبلوم، فكيفاش غادي دير؟ لان خاصك تصيفط كما قلت، خاص تعمر هذه، هاد نشرحها ان شاء الله الا كان سواء في هذا الفيديو ولا فيديو اخر. اللي عنده اشكال بان يعمر هذه الاستمارة واش خاصو يدير، ما عنديش مشكل، ممكن انني نشرحها هكذا بالفيديو، ما كاين حتى شي اشكال. قلت ان عندنا جوج خطوات، الخطوة الاولى هاد ال formulaire، هاد الاستمارة تعمر، والخطوة الثانية خاص هاد ال formulaire ملي تعمرو هادي تزيد ليه التصويره وتزيد ليه la carte nationale وتزيد ليه الدبلوم ديالك. حنا مازال ما توصلنا للدبلوم، خاصك تصيفطو لهاد الايميل هذا. كتدخل الايميل ديالك، الايميل باش تسجلتي في العصبه، كتدخل كدير nouveau email ولا nouveau message وكتكوبي هاد الايميل هذا. ان شاء الله غادي نشرحو ملي نشدو الدبلوم الا جاب الله هاد السيمانة ولا قبل نهار 28 دينا ديبلوم، راه نشرح لكم بالفيديو كيفاش نديرو. يعني حتى اللي عنده اشكال راه نشرحها بالفيديو، ما كاين حتى مشكل. هاد الايميل هذا كدير l'adresse à envoyer، كدير هذا وكتزيد ليه هادو. هادو حنا مازال ما عندناش. كما تلاحظوا كدير اول شيء الاسم العائلي، الاسم الشخصي، التاريخ او شحال في عمرك، يعني كتختار la catégorie ما بين 20 25 كذا كذا، يعني على حسب العمر ديالك. هنا كتدخل اش من مدينه، كتختار la ligue régionale، حنا نمشيو نختارو سوس ماسة. هنا الدبلوم بما اننا حنا مازال غادي نديرو غير D اللي عندنا، وكاين كما كتلاحظوا كاين الخوت، كاين الاخوة اللي مدوزين معنا formation D، ولكن راه عندهم دبلومات اخرين بحال les gardiens de but، كاين les analystes vidéo، كاين المعدين البدنيين. كتختار، من بعد كدير التاريخ فاش شديتي الدبلوم ديالك. هنا كدير فين شديتي، هادي بطبيعة الحال هنا غادي دير اكادير. هنا كتحدد المهنة ديالك حاليا، واش مدرب ولا adjoint ولا معد بدني، مدرب ديال الحراس ولا analyste vidéo ولا اي حاجة كتحددها هنايا. من بعد كتجي هنا ال catégorie entraînée، يعني كتحدد اش من فئة كتدرب. الا عندك ال senior او اي وحده من هاد les catégories راه مزيان، ما عندكش كتختار هادي. مثلا اللي الاخوة اللي مازال كي يدربوا الدراري الصغار كتختار، بحال حنا ملي قرينا les débutants، les poussins، les benjamins، يا اما ال U7، ال U9، ال U10 حتى ال U12. هادو هما اللي عندنا الا جاب الله الدراري كي يدربوا هادو. مثلا انا adjoint في شي فرقه ولا سميتو، كندير adjoint ولا كندير ال senior ولا اي فئه. كاين الخوت اللي كيدربوا ال minimes، كاين اللي كيدربوا ال cadets، كاين ال sous-minimes، على حسب اش من catégorie كتدرب دابا كتحددها هنايا وكتختارها. مثلا لا كما قلنا ما عندناش، ما كايناش هنا ال U7 ال U12، كنديرو autre ولا other وكنحددوها هنايا. هنا كتحدد اش من مستوى فاش كتدرب، واش واش في ال pro البطولة الاولى ولا الثانيه، واش قسم الهوات، واش اقسام العصبة ولا على حسب. مثلا حنا كاينين في هذا القسم هذا، كنختار هذا القسم، من بعد كندير next وكنتسجل. ولكن كما قلت لكم هاد المعلومات هادو ملي يكون عندنا الدبلوم، لان هاد formulaire كتعمرو كتزيد ليه هادو، هاد الثلاثة هادو، واهمهم هو الدبلوم اللي عندك. الا عندك دبلوم مدرب D. او معد بدني او analyse vidéo فكتسجل. ما عندكش غتسنى السيمانه، جوج سيمانات، المهم قبل نهار 28. المهم هما كيقول لك قبل نهار 28 خاصك انك توجد. الى جاب الله، نعاود نوضح الاخوه، الى جاب الله دينا الدبلوم قبل نهار 28 راه ان شاء الله نعاود نشرح لكم هادو، نعمرهم قدامكم يعني بمعلومات، وكيفاش نكتبوا الايميل، كيفاش نعمروا الايميل، كيفاش نزيدوا les pièces jointes للايميل ونصيفطوهم للجامعة باش ندخلوا في هذا الاحصاء هذا. وان شاء الله كاينه خطوة اخرى من بعد ما كنشدو الدبلوم، راه كنمشيو كنشدو واحد le RIB ديال الجامعة الملكيه، كنخلصوا واحد المبلغ ما مأكدش واش 100 ولا 150 درهم، المهم في هذا ال range هذا كتخلص. من بعد عاد كتشد هذيك la carte ديالك، la carte pro ديال من الجامعه. اما حاليا نشدو غير وثيقة من العصبه، وهي اللي كنتسناو دابا اننا نشدوها. ان شاء الله نتمناو اننا نحصلوا عليها قبل نهار 28 من هذا الشهر. فنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يحيد هذا اللبس هذا كان عند الاخوة وتكون الفكرة واضحه. ولا كان استفسار ممكن تطرحوه في ال groupe، فان شاء الله حنا هنا كاينين مجموعين باش ان شاء الله نتعاونوا ونشرحوا هذه النقاط هذه. اي اشكال كاين في التسجيل او اي فكره، حنا كاين ان شاء الله مجموعين باش نتناقشوها. نتمنى الافادة للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله.